جيهان ابني لا تعملها. نصوح يلا اعطيني السلاح. اهدى. ما بدي موت قبل ما اسمع ابني عم يناديلي يا ابني. انت ما حبيتنا مشان هالمرة؟ انا حبيتك مثل اخوك وحبيت بس ما حبيتنا مثل ما حبيت هي. زهرة الثالوث الأربعاء 7:15 المساء على LBCI.